غريبة قصة هالفنانين، معظم أغانيهم بتحكي عن واقع حياتهم. فرضا إذا بناخد بعض من أغاني الموسيقار ملحم بركات وبنجمعهم بطريقة معينة مع بعض من أغاني زوجته السابقة الفنانة مي حريري، منلاحظ إنه أغانيهم بتحكي عن واقع حياتهم. اسمعوا معي. لك مرتي حلوة مثل البدر طيب امري لله نتجوز. من بعد ما تجوزنا أنا كمان صار بدي غني. شو؟ تغني؟ لك هالآخرة. طيب شوف كيف رح صير أشهر منك ورح عيش لوحدي. أنت طالق طالق لا. طالق لا. ولو كان حبيبي وقلبي شبيه ومش حبقى لعبة سهلة في إيدي. شرط خليني غني غنية من أغانيك. شو؟ ولا يمكن. أوكي ما برجع. طيب طيب شو الغنية؟ حبيبي أنت وروحي أنت، لا حد قبلك ولا بعدك أنت. Hum, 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 hum,